ولا والله وإذا داب أنا جرته تلقونها، أنا اتحنى عني أقصها البارح مع الليل مناك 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 لين وإذا صوب جزع صوب القحرة كان بيتك وينه؟ الشعر اللي هنا هو راح اللي سووه؟ أنا الشعر البيت أنا ذا، لكن شققت الشعوف وشققت كل حاجة، والبيت جديد توه اللي تقولون. ايه ابشري بالخير. لكن هو يصلح مسان ذا ولا يحط من فوقه؟ يصلح مكانه ما عليك، يحط من فوقه ما بيقصرون معك الحكومة. كم من يوم انهدم بيتك؟ البيت ذا ايوه ما انهدم الا ما يشوفون جسر الزمان، يعني حبايبي جت وشالته وشققته، شققته شوف انا شوف شققته وفتوه دي ما طاح الا مرة. تلقينه وين تلقينه انت يا خالد؟ انا على الكرسي، فوق الكرسي ذا هنا بين الزريبه. والحمد لله انبغى الله جاه. الثعبان يجي يطلع هنا في الصندقه فوق، لكن ذا اللي والله ما يطلع فيها انه وتشوفين انت الداب من فوق حتى يجي في ديك. ما تخافين يا خاله هنا من يجونك العماميل ذا والمجهولين؟ لا ما يعترضون يطول. الحمد لله ما جاني اللي بأجب من طول العرب حاضرين هم يجون عسكر، يجون عسكر من الرجال، الله يقويهم رجال الامن، يجون ولا تنزل برضه ولا نكفوا المسلمين، ما حد يازي على الحريم ولا حد يجي. الحمد لله الحمد لله، هذه نعمة لنا من الحالة تكفي. يعني هذه البنزين وش تبغين به؟ البنزين وش؟ ايه اطب في حارتها وتروح، ما جيت اجيب الفيران اللي دخلت عليه في دخل امر شيء كله انا عندي في البيت، والبارح جربت من الله يعزه تحنق داب. اي والله انا جبته بينك تلقونها الحين بالصوت. دخل عليك هنا في البيت؟ لا في الزريبه ما جاهنا اياه، هو جاء غادي في الصندوق اللي عند على الفيران عند الجحارة. في احد من قرايبك من عيال اخوانك من العرب اللي هذا واخونا له غير، هل الناس ما عاد ينفعون يا رجال، ما عاد. لا فيهم الخير ان شاء الله، لكن هم تبغينهم يجون عندك هنا، تبغين الحكومة تنقلهم تقربهم منك هنا. اول هم بيجون يبتلون هنا يبنون لي معاهم قصرت، لكن انا ما رد لي فيصل بغى يبني بيوت ولا ما بحد يجي فيها. الامير فيصل جات هنا، هو جات هنا لا ما جاني بقبل. متى جات؟ قبل كم؟ ما جاني الا قدام يروح هنا. قبل ينقلونه من الباحة جات هنا وقال وش تبغين وش؟ لا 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 ما هو ما هو ما قعد في الباحة، هو جاء على المسلمين قسم عليهم هنا وراح، ما قعد في الباحة، راح ديرته راح هنا. الله يستر عليه ان شاء الله، لكن هو جات هنا وقال وش تبغين وش ناقص؟ بنسوي لك بيت، قلتي تبغين بيت شعر ولا؟ بيت الشعر يقولون بيوتنا صدقة، لكن البيوت لا طاحت، تبي من يسويها؟ وهي يجي شعورهم يجي حبايب وانت ما عندك احد هنا. لكن ما ينفعون، ما ينفع الا الكبيرية لهم اللي يجون يبنون، اللي غيرهم والله يجيك احد من الحكومة هنا من حقين الضمان؟ لا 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 ما زاد يجيني احد منهم، بعد الهيات يبعد ما بقى بينهم، وبعد ما جاء ما زاد يجيني ولا واحد، الا ناس لنا يجيني بيعيش عن البارح بفطور وعن من الصناديق هنا. طيب هم ياخذون، انت تقولين ضمانك ناقص، يجيك ناقص لك دراهم، ناقص لك شيء، ما يعطونك الضمان كامل، ما ادري. ما ادري، ما كلفت عنه ولا ضمان ولا عن شيء، الا الدراهم اللي كلفت عنها اللي من مرزقي جت. يعني من حلالك الدراهم اللي عندك؟ اي والله من حلالي، من القلوب ومن الغنم، راحت لله. ما تصدقتيها؟ ما تصدقتها على ولي مصدقتها، تصدقتها على ناس محاويج، ما تصدقها على واحد متهجي، لا والله لا قلال الشيمة، ولو انهم عاد يوم خذوها ما. طيب من يطبخ لك هنا؟ من يطبخ لك يا خاله؟ من اللي يسوي لك العيشة واللي ويطبخ لك من هو؟ العيشة قدام العجاج، قدام البيت اتسوى انا. لا جيت بس اتسوى شيء ولا شيء، بلا والله ان العفش طحانا كل مساء، ولا تخليني الهبوط، ولا من سمكت بعمود ولا بشيء انه طاح علي. يجوني الناس، يجوني. واخذ انا بدراهمي اللي القى جد حد ما في يدي دراهم اخذ بها، اعطيها المسلمين نجومها. العميل اللي هنا وصيته في حاجات ولا جابها، والله ما ندري على الدراهم عنده. وانا اسلوبي يا بالاجواد ما اتشرج في بيت من البيوت ذي هذه فيها الضغطه ذي ما اكثر عليها. اللي انا قلت الحجر اللي يعني ما ترتاحين الا هنا في الصندقه ومع حلالته. الصندقه في الليل فجي فيها، وما في النهار تشبني حارة، حتى الغنم شبتها حارة. ما عندك ماء هنا، ما عندك بير، ما عندك شيء، ما حفروا لك الضمان ولا يا رجال حطوا لنا انا الله لا يحرمني اياها، ان تصدقت لابوها عنها جد لها اليوم عاشر شهر وهو بعد يجري ما. الله يجزاه خير ان شاء الله. ما بحرمها الله، لا تخاف، اللي يمد لك انا بذا طولها جته ما ربي عندها. جات ناس سرقوا حلالك، كم خذوا منه؟ خذوا منه اللي ان شاء الله ما يضيع عند الله. ما بضايع ان شاء الله، لا عند الله ولا حتى عند الحكومة الحين. انا والله لاني مسروق، لا مجارة والله من يوم جت بيوم هذا النهار اللي ما اخبرني خذت حتى مثل في بعيدة. لا والله مجارة. الحمد لله رب العالمين، والله يساعد الدنيا رب العالمين. الشر ما يظفر، ما يظفر ابد، والله ما يظفر واحد، وراعيه ما يربح لا دنيا ولا عنهم. وحدين يجرون على شيء من اول شيء راحوا كلهم، ما يبقى الا العمل. راحوا الناس، والناس يحلفون بالدين، والدين هدام الظالمين، الدين ما يبيح الناس الا الدين. احنا بنكلم الحكومة وبنعلمهم. الحكومة خابره يا رجال، خابري، لكن عاد اللي يجي يجي واللي يروح يروح. انا واسلوبي الحمد لله، لكن ما غمصني الا يوم الخدر، كل يوم يطيح على راسي، كل يوم. الخدر بيت الشعر ذا يطيح، عسى الله يعافي عنا، جاينا عج وهباب من الطهول الهايلي. ما تبغينا احد يساعدك هنا؟ تبغينا يجيبون لك خدامه، يجيبون لك شيء؟ الخدامة ما هي بزعل ولا منها خير. انا ابغى اسالك، انت مرتاحة الحين في الكرسي ذا والله جايت فيها والله ما بعد دريت به واني وجعت منه ما. لكنك مرتاحة بين حلالك يوم تمسين وذا. عندهم على حالتين عليه تجرب يضوف، تجربت الغنم وتمسين بينها. امشي عندها وهي تجرب تحاري يدو. ولا جات المطر لا جاكم هنا وش؟ والله راح تغدير علي منه يا فاوت علي. مروحت ما فيها خير، اللي هم وزوا فيها ما فيها فايدة. انت ابشري بالخير. كسر انتم تنقلونه الرجال هذا موظف مع حرمه. على وراعه. طيب. وهو انبغى. هو وش اقرب لك؟ ولد خو. هو وش اسمه الرجال؟ محمد. محمد بن من؟ ابن عبد الله. شغالا في الخميس. شغالة في الخميس. وتبغين يجي عندك هنا ينفعت. هو يطلب لقب، ما هو ولا عند امه ولا في كل مكان يطلب، ولا حد عنده. ابشري ابشري ان شاء الله انه لما توصل المطالب هذه للحكومة بيجونك وابشري بالخير. هم ما كانوا دارين عنك في البداية، هلا ما بيخلوني الحق تعالى ولا شيء. كان ينقلونه من حد ود في ارض بر وحلوه، الديرة فوق بعيد وقلعه وسخة ولا هي بحلوه. لا ان شاء الله انه يجي عندكم هنا وينفعكم. والله ان نزورك ان شاء الله، ان نزورك مرة ثانية ولانك بخير وعافيه الحمد لله رب العالمين، وامورك تمام الله سبحانه، وبيت الشعر مركوز وحلالك طيب، والسرقان يحلون عنك والكهرباء شغالة وكل شيء. الناس ما عاد فيهم دين، الناس قل دينهم. الله يستر عليك ان شاء الله.